ركزي رحمن، رح نرجع نمشي على ذات الطريق اللي حكينا عنها. ركزي بلاش ترجع، بلاش يصير راسي. ثلاث قصص حكينا فيهم بحياتك، رجعت فيهم لورا، رجعت بالماضي لورا. ثلاث قصص مهمين قطعوا بحياتك، انت خبرتيني منهم القصص المضبوطة اللي هن بيناتهم شيء بيتعلق بالألم، بيتعلق بشيء مش حلو بحياتك. هذا الشيء رح يوصلك لتعرف الغرض لآخر الطريق اللي انت فيه، okay؟ بتعلق بشو؟ انت متعلقه بألم بالماضي، هذا الشيء رح يخليك تعرفي باخر الطريق شو الغرض اللي انت راح كرمال تتلاقيه، okay؟ سنين كنت ناطر هاللحظة تيجي فيها على ستار أكاديمي وتنشهري وتوصل للشيء الحلم اللي انت حقيقي، وانت عارفة انه في كثير قصص بحياتك ما كانت عم تخليكي توصلي لهون. دعاء امك واختك وبيك وعائلتك كلها رح يوصلوك لمطرح ما انت بدك توصلي. ما تخافي من شيء. شو الغرض اللي معي بإيدي؟ ايش على الغرض شيء اخر طريق ولا لا؟ شو الغرض؟ stand. stand شو؟ stand شو؟ يعني الله بلاك بوحدة يا ابني. وحدة لا ما يجي معي ركزون. عيد من الاول، انا مش مركز مني. لو انا مركز كان شفته قدام. انا عايز اجرب. لا لا، عن جد لحظة شوي، في قصص ما فيها تشوف، ما تقدر تشوف عن جد، لانه راح خاصة البنت اعطونا حيلا شيء ثاني. وحياة الله ما عم جربت قد فيه ولا جربت قد فيه. انا قلت لكم، انا قلت لكم في قصص ما راح اقدر اعمل، في قصص ما بقدر اعملها، ما بدي ارجع على غرض قديم هيدا. ما عندي مشكلة واحد، انا ما عندي مشكلة، بس ما بدي. okay رحمة، نحن بعدنا على زي الطريق، صرنا بربع الطريق بس بعد ما وصلنا على الاخر، بعده الغرض ناطرنا هونيك. في قصص يمكن تشوفيها وقصص لا. ركزي رحمة تنبلش نمشي. okay؟ سنين نطرتي انك توصلي لهون وتعملي مستقبلك بستار اكاديمي، وانت عارفه انه انت مستقبلك بالفن وحابه توصلي وتنشهري. انت وحدك قادر تعرفي شو الغرض اللي معي او الغرض اللي هو على اخر الطريق. عينك ما بتشوف ولا دينتك عم تسمع، بس راسك اللي عم يقشع. ساعة. لا لا خلص قومي قومي بسرعة قومي. ما كمان اللي ماي ماي بسرعة ماي ماي يعملوا يعني. طب لا كثير في يعني لو ستار اكاديمي المفروض عندنا نسبة الذكاء أعلى من غيرنا بالدنيا. إيه كيف عرفت ساعة؟ طب انه ما بدها يعني. شو اللي ما بدها؟ نفس الكلام. بين بين في تواصل روحي بينه وبينه. لا كثير تواصل روحي، تواصل روحي، تواصل واضح. تواصل مبين. والواحد كمان ما يعمل حاله ذكي ذكي وهو اهبل. صح؟ يا خوي تعبت تعبت زيادة عن اللزوم. تعبت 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 انا تعبت. لا ما خصني. ما خصني. اشربي مية او شيء. ما لحق. لحظة لحظة شوي، لحظة شوي. قوم قوم نروح، تعال بسوي شيء. انا بدي ارتاح شوي، عن جد تعبت، انه ما تفكروا هينة. بركاتك يا رامي، بركاتك. حبيبي. رامي ما خصني. شو ما تمسكي تعرفيه بدون ما تجربي تلعبي؟ حسيتي حالك حمارة شوي؟ مشان ما كمان حسيتي حالك حمارة. والله حمارة كبيرة مثلي، مش مثل جد صغيرة. وحياة الله انتم بتمزحوا بكل شيء. عيشيها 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 اكثر من هيك. يلا يلا. عن جد بتعرف بتعرف على الواحد. زينة طلع لي اياها بدون ما يسألك ثلاث اسئلة. يلا. بدون ما يروح يجي هيك، بس هيك يسألها حذر. بس على طول كل ما تتعصب، لما تتعصب تقوم خبط كرسي، بلا عارف ولا ولا ما تنسيش تخبطي الكرسي وانت معدية على الكمبيوتر. يا جماعة هو كمان مش كل اكثر كرسي تكسر في ايش صح صح. مش كل شيء مسخرة عن جد. رامي قوي عن جد، يعني في تواصل غريب. جرب مع ماسك ضحكتك ليه؟ مش لازم ضحكتي انا، لا انا انا بني ادم على طول ببتسم. Bien sûr. طب قولي انت اذا عرفتي قولي. لا ما رح اقول لك شو عم يعمل، لانه اقول لك شو ما عم ضل يعمل. غيرك، ما حدا داري العالم بقلبك. ما بينت معي؟ لا لا رح تجيبي لي الشنطة. ايه الله غالب، انا ما عرفتش حاجة هذه شلون. قولوا لي انتم. العم انا من اول مرة قفشتها، وعلى الثانية تاكدت يعني انه انت كمان؟ اول مرة هيك عملت، بس ثاني مرة عملها رمضان تاكدت يعني. ثلاثة تستعبطوا بيضحك. شو الموضوع؟ بس هي ذكية عامة يعني. هي ذكية بس بس في بس يعني بس هو شاطر. لا هي ذكية من كتر يعني من كتر ما هي رامي شاطر. لا بس من كتر ما هي simple بس ذكية في نفس الوقت. ذكية بس رامي شاطر. بس انت النصيب الوحيد اللي كشفها اول شغله، انت بعدين خبر يعني، بعدين انت رجعت عرفت، بس نصيب لا. انا كنت مجمعها اول مرة بس حطيت لا انا اول مرة عم يعملها اول مرة. مبتسم، انت بتلاقيني مبتسم. هلا بس جرب ثاني بدي اقعد انتبه. جرب انا اسمع. عم تاكدت. طب قولوا ايه الموضوع؟ بتضحك يعني. لا عادي بعملك اياها. لا من غير ما تسالني؟ بسألك هون. لا اذا ما تعبت نفسيتك؟ اذا مواضيع شخصية مش هون. خلاص خلاص عرفنا عرفنا. عن جد لا تعمليها مشان ما يتعب مخك هيك. رامي stand لكن يا رحمة. رحمة يا رحمة رحمة رحمة. لا لا عجبني اكتر شيء، عجبني ال tone ال tone ال tone. رحمة. stand ايه؟ يا رحمة رحمة لا تبدي وينك بس اللي هو رحمة انت شايفة ايه؟ انا شايفة ارواحكم كلكم بتنور. شو كنت فاهمها؟ مش فاهمها منيح، انت مش فاهمها. إيه؟ انا مش فاهم، انا حمار يا سيدي، انا حمار. بس قل لي شو فاهم؟ مش فاهم ولا شيء. طب قطع اعملها، قطع اعملها ما زال فاهمها. لا مش عايز اعملها. يعني مانك فاهم شيء. انا حمار، انا حمار، ممكن حدا قاعد. انا حمار.